روحو شوف نحكو شوية على منال حدلي. منال حدلي اختي ما عييتيش من الترعريع من الغنى، قرجونتك ما راهاش توجع فيك حبيبتي. سيمانة ب7 ايام وانتي ترعرعي من ولاية لولاية تنقزي. اختي شوية، انتي ما عندك ظهر تصليه، ما عندك الصبح، ما عندك فجر، ما عندك عيشة، ما عندك ايام بيض تصوميهم. حنوتي دراهم عما وقع كيما هاك، لا ماشي كيما هاك، اتقي الله شوية. الاحبال الصوتية تاعك وحد النهار بغيتي ديري عليهم عملية، لا راهم جايبين لنا الرسمي تاعك. منال حدلي، منال حدلي، انتي وجهك ماشي تاع جهنم والله العظيم. انا à mon avis رجعي للطريق قبل فوات الاوان. دنيا ما راهاش غير دراهم العرس اللي ديريه تدي فيه 50 60 مليون، هذوك دراهم حرام ما رايحين ينفعوك في والو. حبيبتي اتقي الله في نفسك وتوبي لله، والدنيا راها موت موت، الموت راها رفد رفد. ربي يهديك ويهدينا اجمعين.